ديالي. صباح الخير عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف. كي كتشوفوا معايا اليوم راه صورت لكم مع الصباح، في رمضان عمرني ما صورت لكم في الصباح. كي كتشوفوا معايا هذه هي اللبسه اللي كتجي تحت الكيمونو. هاد الجبادور هو اللي كيجي تحت الكيمونو. هذه مخدومة بالكريب وكاينه بال satin de soie وكاين بالكريب، كل وحده كيفاش كتبغيها. شوفوا لي la finition ديالها كيفاش دايره، مخدومة على حقها وطريقها. شفتوا معايا؟ نلبس ليها، بلاتي نبعد شوية، نلبس ليها الكيمونو باش تشوفوا اللبسه كيفاش كتجي. شوفوا معايا دابا اللبسه كاملة، راه غير حاطه الكيمونو، غير حاطاه من الفوق ما لبستوش ليها. شوفوا لي الطريزه كيفاش دايرة، وشوفوا لي اللوينات، وشوفوا لي الاتقان ديال الطرزه كيفاش داير. شوفوا لي الاتقان ديال الطريزه هانتوما شفتوا، روعه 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 البيسه كتفرح القلب في الحقيقة. هانتوما شفتوا فنه ما شاء الله، فنيونه. كي جاتك ليلى اللبسه؟ جات واعرة الصراحة، اللي زدتي كيمونو من الفوق. واعرة عاد ما بانت. اللي بغات تحيد الكيمونو كتبقى بها هكا حتى تبغي تخرج وتلبس الكيمونو. كيف ما درتي مع هاد اللبسه مزيان. شوف فن. نوريهم اللوين اخر. شوفوا لي هاد اللوين هذا، شوفوا لي هذا. دابا هادي ممكن ديريها على هاد الشكل، ممكن ديريها على شكل بابيون كيف ديك الاولى اللي وريتكم. شوفوا اللوين خطير وتويب من داك الشيء الرفيع فنيون. ديري لنا الكيمونو عافاك. لبسيه له انا نوقف. شوفوا لي بالكيمونو كيفاش جات اللبسه. السروال يبان لكم شوية طايحة، كما لقيتش فين نشدو. ديري عرفتي ما بيناش الطرزه نهائيا. ايوا شوفوا لي دابا اللبسه كيفاش كتجي. انا غنبعد شوية باش تبان لكم. هانتوما شفتوها كتحمق اللبسه وكيحمقوا اللوينات. انا نصاوب لكم على شكل بابي، تعرفي تصاوبيها ديريها. اسمحوا لينا نرجعوا لكم، كيجيو clients نديروا خاطر هكا وخاطر. شوفوا معايا هاد اللبسه هادي، شوفوا معايا، شوفوا كيفاش جات. يعينوك ابوس. اسكتي. شوفوا، شوف الروعة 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 الروعة. كنقول لكم دائما هاد اللبسات راه كتلبسهم ليا غير المانكان، نتوما ملي غتلبسوهم غتولوهم وتقادوهم وغادي يجيو معاكم غزالين. كل وحده كتلبس لباسها بطريقتها. اري لي دوك اللوينات عافاك نوريوهم. ها نتوما شوفوا غادي نوريكم هادو غير هكا بالواقفيه صافي. شوفوا لي هاد اللوين هذا والله ما تيبان مزيان في هذا. ها نتوما شوفوا معايا هذا لوين وهذاك لوين، بلاتي نوريكم. ها نتوما هذا كاين، هذا راه ماشي هذا اللون هذا، انا نبعد شوية ما بغيتش نبين البنت ما كتبانش. ها نتوما انا نبعد وتشوفوا اللوينات كيفاش كيتبدلوا. ها انت ما تقدريش اري كل واحد بوحديته. اري ها نتوما شفتوا دابا كنبعد شوية كيبان اللون احسن. شفتوا اللوينات ديالو كيفاش داير؟ ها هو هذا، ورينا الاخر. ها نتوما ها اللوين الاخر، شفتوا كيفاش كيجي فنيون فنيون. ماشي هاد. ها نتوما ملي كنبعد هذا هو اللون الحقيقي ديالو. واحد اللوين ما لابسينوش بزاف، واحد اللوين غزال بزاف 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 بزاف. شوف ايوا هنا الكبيدات غادي نقول لكم خليتكم على خير، بسلام عليكم.